الملاعب المغربية ما في حمامات، ما في حمام، ما في تواليت، هذا ما في. الجمهور يروح ما يحصل حمام داخل الملعب، تكرمون، ياخذ كيس معاه، ولا ملعب فيه حمام. هذا الملاعب العالمية كلها ما فيها حمامات، تكرمون. والله تقول انا بسويها فاتح live، تبي تسويها ما في حمام. المغرب ما في حمام، تبي تسويها قدام الناس وسويتها. شو القذارة هذه؟ شنو هذا التربية؟ وانتم من وين جيتوا؟ شنو هذا الاخلاق؟ المغرب كامل حمامات، كل مكان، طرق صحراوية فيها حمامات، وانظف من حياتك، وانظف من حمام بيتك، انت انظف من غرفتك اللي تنام فيها. فيديو تنشره وتقول بسويها. المغرب هذا النظافة، الشعب النظيف، حمام انظف من حياتك. الحمام اللي موجود في المغرب انظف من مسيرتك، وانظف من بعض الناس اللي قاعد تقذف المغرب، وانت داخل المدرجات تقول ابى اسويها. شو السالفة؟ والله العظيم شيء عجيب. هذا المفروض هذا حرام يدخل المغرب، هذا نكس، هذا نكس، هذا حاله حال الكلب. والله العظيم هذا شلون حمام؟ راح غادي اسويها على نفسي. والله ما ادري، ما انت ما عندكم ابو ربوك؟ انت من اي بيئة جاي؟ شنو هالتربية اللي انت جاي من عندها؟ اعوذ بالله، هذول حرام يدخلون المغرب. يا رب يخلص كاس افريقيا وما نشوف هذه الاشكال. بيسولوني بيقولوا لي علاش ما دوتش في موضوع الكرغولي اللي بال في ال terrain في المملكة المغربية. نجاوبك ونقول لك واحد في بلاده كبيرة شنقريحة البوال، بغيته يطلع دكتور ولا مهندس مدني، بطبيعة الحال يطلع بوال ولد بوال. عندنا في مصر الحيوانات حشاكم الله بنربيها في حاجة اسمها الزريبة، بيبولوا في الأرض، وده تربية زريبة، ضروري يبول في الأرض. وكبيره قدوة ديالو شنقريحة البوال، يطلع بوال ولد بوال. قطع الله يدير الخير. اسمعوا نقول لكم واحد القضية، انا ما عمرني عممت، والتعميم لغة ديال الجهلاء، وكنامن بواحد القضية بان العالم كامل فيه الخايب وفيه الزوين، فين ما مشيتي كاين الصالح وكاين الطالح، وبعيد كل بعد على الفتنة. الناس اللي كيعرفوني عارفيني نيشان، انا راه نسيبورتيك، تلعب البالو نشجعك، انا ما فيش داك السم وداك الحقد اللي في قلبي كنقولو. ونهار كدير واحد الحاجة خايبة غندوي عليك، فحال خونا هذا غندوي عليه. تقول لي علاش غدوي عليه؟ اش بينك وبينه؟ غندوي عليه حيت كاين في بلادي، حيت ضيف في بلادي، كاين في ارضي. وال geste اللي دار ما كيديروش الرجال، وما كيديروش حاشاكم حتى الحيوانات. شتي الكلب حاشاكم فاش كيبغي يبول كيقول مولا خرجني خرجني ديني بعيد عليك عاد نديرها. ولكن هاد خونا هذا ال geste اللي دار راه نخليكم نتوما تهضروا، خليكم نتوما تجاوبوا. الجزائريين هذا هو صمت عار عليكم بالرجوله. terrain البلاصة اللي فيها خواتاتنا وفيها مواتنا، كيف ما فيها خواتاتكم وفيها مواتكم، فيها جمهوركم، فيها الاعلام ديال بلادكم، فيها التونيات ديال القميص ديال بلادكم. ويجي واحد ويجبد حاجاكم حجره باش ما يمشيش للطواليط ويبول ويصورها ويزوطها. زعما واش كتستفزنا؟ زعما واش تايا واعر؟ راك كنت انا تمايا قسما بالله العظيم تا غنشد لك وجهك وغنهبطو لك وغنقول لك شربها، قسما بالله العظيم. السلام عليكم خوتي مغاربة، هاد الفيديو الله يرضي عليكم بارطاجيو، الله يرضي عليكم، الله يرحم بكم. اي مغربي داخل وخارج من الوطن اللي عنده الغيرة على بلادو يبارطاجي الفيديو. هاد وجه الناس، هذا الجزائري كان في ال terrain الجزائر مع الكونغو، عرفتي اش دار؟ مشى بال على المغاربة، مشى كيبول على المغاربة وكيسجل هادشي، سجلو وكيضحك. شوفوا، كنتمنى اي مغربي باش يوصل هادشي السلطة، باش يوصل السلطة والقجع والسلطة السلطة. انا كنتبرى منكم، هذا وجه الناس راه دابا الان في المغرب ودايركم ضحكه. كنتمنى ان شاء الله نهار غيكون مراكش، السلطة ديال مراكش هذا حضيو منه، حضيو منه السلطة، ديروا خدمتكم. راه الدليل كاين الفيديو كلشي وكيبول على المغاربة. سمعتوني؟ وبارطاجيو الفيديو، الله يرحم باكم، الله يرضي عليكم، لكن عزيز عليكم، وانا اخوكم مغربي. السلام عليكم. السلام عليكم خاوتنا احبابنا. شوفونا ترى هذا البوكيمون، كل يوم يخرج لنا بوكيمون جديد. بهدلت بينا قدام الجناس. اسمعوا واش رايك؟ رايح نقول تحتي. اسمعوا، بهدل بينا. راني رايح نطلقها تحتي هنا والله. نروح ندير pipi او pipi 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 صغير، حاشا كي نروح للتواليت ما يقولكش نروح ندير pipi. يا نوضي انت déjà راك شاعر سر سعادتي، ما تمثلش الجمهور الجزائري. الجمهور الجزائري تاع 2019 وراك، تاع 2010 وراك، تاع ام درمان. تاني انت servi و réservé، تروح servi و réservé، تبين في روحك. بهدلت بينا قدام الناس، ما تحشمش والله. غا يعجز اللسان عن التعبير. خاوتنا جاوبوا في les commentaires. انا راه عندي يا تقدرش، ما قدرت ما نهضر، ما لقيت ما نقول. في سامامو هذا 1.6 مليار، déjà تا 1.6 مليار direct. المهم خاوتنا، 1 2 3، viva l'Algérie. وان شاء الله نجيبوا الكحلوشه، وهذاك بوكيمون ما يمثلناش. تحيا الجزائر للصباح. خاوتنا المغاربه، هذاك راه ما يمثلناش من الاخر. راني رايح نقول تحتي، راني رايح نطلقها تحتي هنا والله. يبداو يشموا ريحه السياشه في الصطاد، فاهم؟ الاولى طاحت هاي، لا غالب stress. ويلي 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 على تبهديله بهدلكم يا الجيران. وي حي خوتي الجزائريين، فوقاش ناويين تمشيو علينا بحالكم؟ لا هادشي بزاف اخوت، هادشي بزاف. او واش حنا بلد فيه طواليطات، فيه حمامات على الشوارع، عندنا حمامات، يعني الملعب فيه حمامات، فيه طواليطات، الشوارع برات الملعب. شوف الطواليط اللي كاين برا الملعب، شوف حنا عندنا الطواليطات، الحمامات في اماكن عموميه، فين ما مشيتي كاين حمامات. ماشي اي حمام، حمامات يعني 6 star. وتقول لينا في الملعب وملعب جديد. لا هذه فضيحة 2026 بدايتها مع هاد الجيران. خوتي اخوتي وانت هادي بزاف. اويلي واش بحال هادو كيخليوهم الناس يخرجوا خارج الوطن؟ راه يجيبوا لكم غير التبهديله والدل هادو، ويضحك من الفوق، يضحك فرحان، يعطيك العز وما الدل راك فيا المدلول. ما يقول لي حتى شي واحد شي حاجة. الجزائريين قلالين اللحية، قلالين الترابي، وما مربينش. لعاب خلي البرهوش اللي دار الحاجيات ديالو البيولوجية وسط الملعب، شرف الله قدركم. لعاب ماركيتي البيت ديال la victoire في 2019 pour l'Algérie في la finale بغداد بونجاح. لعاب خصك تعطي المثال، انت قدوة داخل الملعب وخارج الملعب، ودير هذا التصرف هذا. لا انت لا هذاك عوار ولا ما عرفتش تبرهيج هذا، استغفر الله العظيم. كلكم ها هو دابا اللي غيعطيكم المثال كيتصرف لكم، الرئيس ديالكم كيهضر خايب. donc لا اخشى في الحق لومة لائم، ولا اخشى في قول الحق لومة لائم. اولاد بيوت الرذيلة، اولاد بيوت التسامح، قلالين اللحية وقلالين الترابي، ما مربيش كي دابا هادشي هذا. صباح الخير. C'est pas un sujet pour le matin، ولكن هادشي اللي عطا. هاد supporter algérien البارح il s'est permis de faire pleurer le petit éléphant في ال terrain. اي نعم اخويا، انت جاي من زريبه كبر فيها، parce que y a que les porcs qui chient là où ils dorment، باش نكونوا واقعيين. ولكن même les porcs فاش كيكونوا غاديين عند الناس كنقولوا لهم faites attention à votre attitude، وكنتادابطاو شوية شنو واقع في العالم. شنو واقع في العالم؟ العالم فيما يسمى la salle de bain، les toilettes، فيه la chaise anglaise اخويا، في la cuvette، parce que انت ما نعولوش عليك في l'affaire ديال la cuvette كاع حتى بالضحك، فيه papier hygiénique، فيه وفيه surtout les femmes de ménage qui passent derrière. Parce que c'est pas parce que dans la porcherie où tu vis, il n'y a pas de femmes de ménage et c'est le bordel partout, que chez les gens c'est pareil. Donc, tu sais, même le petit éléphant, il avait honte d'avoir pleuré là-bas. واش فكرتي في هذيك السيدة اللي غادي تجي موراك الحيوان وغادي تغسل زبلك يا ولد البهيمه؟ Franchement ما السلطات شي كارطونه، حتى هذا ما تقدروش تجلسوا في طياره، تقدروا تجلسوا في طياره، tu peux pas savoir ce qui va se passer. شي كارطونه ديروه مع ال bagage، صيفطوا الزمر. شوفوا الفيديو ده ضروري. ما عنديش واش نهضر، ما عنديش نهضر. راني رايح نقول تحتي، راني رايح نطلقها تحتي هنا والله. واحد معفن زي ده جاي الجزائر، تمام؟ واحد من الجزائر راح يبول. في الملعب. يا ابني عايز اقول لك ان البهايم بس هم اللي بيبولوا تحت رجليهم. انت بتعبر عن نفسك وعن شخصيتك وعن مكانك اللي انت جاي منه. والله العظيم مفيش غير الجاموسة والجحش والحمار هم اللي بيشخوا تحتيهم. ماليش رد تاني غير كده. الحمار هو اللي بيشخ تحتي، الجاموسة هي اللي بتشخ تحتها، الكلب هو اللي بيشخ تحته. علي بيمين كلب احسن منك بيروح على جنبه وبيشخ. سلام علي بيمين، احنا وجعنا مع عالم معفنة. سلام. المشجع الكوكب لالي اللي فوق ده اتعود ان هو في كوكب لالا بيعمل بيبي في مكانه، في مكان نومه وكده، فدخل الملعب امبارح وراح عامل بيبي على الارض. في الاول قال كده، انا قلت ان هو بيضحك بيهزر يعني، واخدها نكتة، ولو انه دي مش نكتة، ولكن هو عمل كده فعلا وصور في الاخر المنظر بعد ما عمل بيبي في الملعب. فللاسف الناس اللي اتعودت انها تتربى في زريبه وما تعودتش انها تقعد في اماكن نظيفة، وما تعودتش انها تدخل اماكن نظيفة، ما تستاهلش انها تتواجد في اماكن نظيفة. وانا على راي عادل امام يعني احنا المفروض جميعا نبول على وجهك كلنا، يعني انا بحترم المشاهدين بتوعي، ولكن انت ما تستاهلش غير ان اقول لك كده، ان كلنا نبول على وجهك. ما فيش حاجة تتقال لك غير كده. يعني زي ما انتم شايفين قدامكم منظر مقرف، وكل واحد بيعبر عن سلوكه واخلاقه وتربيته. فانا وجهه نظري او رايي انه اي مغربي يشوف الواد ده تاني داخل مدرج او حاجة يمسكه ويقول له تعالى احنا عشان احنا هنبوله على وجهك جميعا، لانه تربيه زيرو الصراحة، ونظافه زيرو، ونوعية من الناس لا تستحق انها تتواجد في اماكن نظيفة. انت تقعد في كوكب لالا وما تطلعش خالص. داخل.